السلام عليكم شباب، راح نطالع الحمام هلا الساعة 2. جو كيف هلا؟ طبعا هدول حمام الزق هلا فتحت عليهم، طالعناهم، خليه على البيض ضل جوا، هدول طالعين لبرا راح نطالعهم. هلا نفتح على هدول كمان، لا بس نفتح على هدول، هدول لحاله بطيروا. هون الجماعة. نشيل هذا السطل، حطينا له المي اليوم فوق. هذا بيطلع طب طب. شايف هدول كمان طاروا. توكلنا على الله، إن شاء الله ما يجينا الصقر. بس شوف شوف في طل جوا، لسه في. الله يستر، الجو بخوف صراحة. هذول ما طاروا بس لازم يطيروا هذول كمان. حاول نكش هذول كمان، انه لازم يطيروا كلهم مجرم. ما بدهم يطيروا، ما بعرف ليش. حمامنا صارت بالعالي. هاي بالعالي الحمام. راحت هيك، هاي اتجاهها دائما، بهذا الاتجاه بتروح. هاي نزلت من الخوف، استغفر الله. نسينا هذاك المقصوص، نسيناه، رجعنا كشينا مع الحمام. هذول 5 لازم يطيروا هذول. هلا بس تجي الحمام لهون بنرجع بنكشهم. بدنا اياها تجي، عم تروح. هاي شايفين، بين عليكم من الشجر ما ببين. هاي اتجاهها دايما هيك بتروح. تعالي تعالي تعالي، ايوه. هلا بنكش هدول، بس هدول بيجوا شوي. طبعا هاي الحمام لسه طايرة. كشينا هدول، بس هدول اثنين ما طاروا. شو هذا؟ حمام بري. هلا بس ينزل. هلا في مقصوص كم ريشة لازم نشيل له اياها مشان يطلع، حرام نضل هيك يعني. نشيل له اياها 4 ريش مقصوص جناحه. ما في شمس، ما في شمس، جو بخوف، بدنا شمس، ما عم نشوف الشمس. بيتعب دوري هذا مقصوص جناحه، بيتعب، نسيته أنا، ما كنا لازم نطالعه. الجو برد، درجة الحرارة 1. راح تنزل، ما راح تمشي، خايفة من هالجو. ذبحوا له هذا المسكين متأخر. نزل، شايفين؟ ما في جناح عم يطير. شباب هاي أطلقنا الصواريخ ما شاء الله عليها، هاي بالعالي. طبعا اللي كان ضارب الصقر كمان طالع معهم، طار نسيناه، بس هاي هو طاير ما شاء الله، بس ما يجي عليهم شيء إن شاء الله أمورنا تمام. بس هاي هون بالعالي يبين معكم اجوا. هذا واحد مطرف ما بعرف الي ولا شو هو، يكون هذا الجناح مخصوص، نسيته يا زلمة والله صار لي 3 ايام عم بنساه، طالعه مع الحمام. هاي ما شاء الله عليها. بس ما يخرب علينا الصقر امورنا تمام، بس ما بدنا شي والله. شوفوا هذا اللس الاسود جاي يتفرج علي. لسه اول جوز فراخ طلعوا عندي امبارح واليوم ماتوا. اول جوز ماتوا. وشو هن تبع الكشاملة اللي بدنا اياهم؟ دايما الطير اللي بدك اياه بتاخذ منه فراخ، ما بتاخذ منه شيء الطير الكويس، والطير اللي ما بدك اياه بيزيد ما شاء الله. هاي ثالث بطن ما اخذنا منهم ولا فرخ. اول جوز كبروا وجردناهم وامورهم تمام ومرضوا وماتوا. ثاني جوز مرضوا بعناهم لواحد صاحبنا كمان وضلوا عنده وماتوا. هذا ثالث بطن فرخوا امبارح اليوم ماتوا، ما بعرف نصيب. هاي الحمام فوق العالي نزلت شوي. إن شاء الله ما يجي عليهم صقر إن شاء الله. هذا الأسود الفرخ لسه ما مجرود هو، بس ما بعرف كان مرضان وطاب، هلا أموره تمام، بس ما بعرف ما طار، يمكن هلا بيطير اجت الحمام. هاي الطيرة كمان بتطير، هلا ما طارت معهم أول ما طالعنا الحمام. هلا بنحاول مع هدول الاثنين كمان لازم يطيروا يعني، لازم يطيروا هدول كمان. فرخ مجرود بده يطير، إذا مو مجرود ما يطير.